الشعب الفلسطيني، ولعقوبة la finale ان شاء الله، والبيت تاع بلالي مهبول. عدينا المباراة يعني ولا اروع، تشوقنا فيها. راكم تشوفوا الاجواء تاع التاهل، انها اجواء فرحه وسرور. وكيفاش عديت المقابلة؟ يعني des برود اعصاب ولا على الاعصاب؟ على الاعصاب، على الاعصاب. ولينا نعوكو. ضربة الجزاء الاخيرة هذاك الهدف نضربنا داك الساعة نعوكو. وانت كيش قطر. شو المغاربة خاوتنا، واش خرينا مباراة باش تربح الجزيري انت. والله غير الحمد لله ربحنا 2-0 زكاره في مروك برك زكاره، malgré بلا ب l'équipe troisième. الكل كانوا يستناو الخسارة، الكل الهدف تاعهم انه يخسر المنتخب الجزائري. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، بالمنتخب الثالث ولا الرابع ما كانش كاع وربحنا، الحمد لله، بارك الله فيك. شوف لو كان نهضروا بالون نهديها لكل الشعب الجزائري، ونهديها للحاجة هذيك اللي عرقت بلايلي وقالت له لو تربح ندير لك كسعه يا الحاجة من المنبر هذا، وفي بلوات تاعك وجايين مرة ناكلو سكسو. ويا مراركه سمحوا لنا الله غالب، انتم وحاشا او الجزائري وما يطيحش، يا مروكي الجزائري وما يطيحش، او مهبول ما ميت هكذا نبليسي ونعاود نحيا impossible. ما بنطيحه بليسي والبيت تاع بلايلي حليمة صغيرة في الجزائر. شوف بلايلي ماركا meilleur but في التاريخ، خلاص حار حار بلايلي حار، خلاص ما كان لعب. الف تحية للاعبين، وحنا كنلعبوا بقلوبنا، ما كنلعبوش باش نبوسوا يدين الملوك ديالهم، نلعبوا بقلوبنا حنا. والله مقابله عديناها على الاعصاب، الشعب كامل كان واقف مع les joueurs وراهم 120 دقيقة، حتى دقيقة ما كانوا خير علينا. وهذا رد المنتقدين اللي كان يقول لك المروك fort علينا والمروك يربحونا ب score. حنا جزيريين ما نهضروش، حنا جزيريين في ال terrain نهضروا، حنا مور الماتش راك تشوف، حنا مور الماتش نهضروا ونفرحوا، حنا قبل الماتش ما نهضروش. 1 2 3 viva l'Algérie حتى الممات، ويعطيكم الصحة. وهذا الانتصار ماشي غير للشعب الجزائري، تحية لخوتنا فلسطين، قلبا وقالبا، شعب واحد دم واحد. الانتصار الانتصار هذا مش فلسطين، رانا معاكم. الأربعة ربحناها ما خيبة قوة، ربحناها كيما يحبوا، يحبوا بقوة كيما يحبوا. 5-0 مع قطر، ونزيدوا نطلعوا مع مصر ربحوها ب 3-0 وحنا جبناها، والماتش الجاي قطر 5-0 ونروحوا لكاس افريقيا ان شاء الله، نزيدوا نجيبوا ونطلعوا المونديال. ان شاء الله. Viva l'Algérie! هو محرز تاع الجزائر، ما تعني محرز والو. الركيزة هو بلا هو بلا ابراهيم نروحوا. كانت مباراة صعبة على كل حال، والحمد لله كي ماركينا وفرحنا بالليلي. هي كانت مباراة صعبة على كل حال، وكانت صعيبة في الدقائق الاخرين 90 دقيقة ما كما قالوا الاشواط الاضافية بزاف بزاف pression، بصح الحمد لله فكنا ربي والحمد لله. الفوز هذا والمهم فرحنا الشعب الجزائري كامل، والحمد لله على la victoire هذه، وان شاء الله نديوها العام هذا ان شاء الله. ان شاء الله صحة فرحونا ويعطيه الصحة البلايلي وبولحي وكاع l'équipe، وحنا بينا دروك بلي نسهلوا la coupe هذه، وعندنا بلاصتنا في l'Afrique وعندنا هضره، ومازال نزيدوا لمصر. 1 2 3 هذا يسعد فلسطين ويسعد الصحراء الغربية. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. مليحة، لعبوا قبالة. الحماس كاين، حماس بزاف. او بزاف او العسل. وكيفاش مع ضربة الجزاء الأخيرة هذيك؟ او كنت انا وصايا او ماركاوه هذيك الساعة، قلت يا ربي ويشد هذيك الساعة. هذا الفوز للشعب الجزائري والشعب الفلسطيني، ونحبوكم بزاف بزاف. يا بنغلاديش اعطيناكم. عندنا يعني كنا متحمسين بزاف، وكنا ماذا بينا الفوز، لانه احنا المغاربة رانا متشاحنين مهما خاوتنا، بصح هما شنا مرافدين شوية حق، فهمت؟ هذه هي، والحمد لله كي فوزنا، والعقوبة ان شاء الله ماشي احنا كاس العرب هذا ما شغل دايرين مع العرب اللي هم دايرين علينا، ça fait grand plaisir حنا باش نلحقوا كاس العالم، كاس العرب هذا كيما حاجة خوي هكذا dessert pas plus. رانا فرحانين بزاف، وناديو هذا الفوز وناديو هذا الفوز لدولة فلسطين الشقيقة، وحنا كما قال بومدين مع فلسطين ظالمة ومظلومة. الحمد لله الحمد لله، مبروك علينا ونربحوهم كاع. نادي الجزائريين بالكل، les Algériens بالكل، وهكذا الشعب الفلسطيني ان شاء الله bien sûr. لازم يا عمي نهديو هذا الشعب الجزائري والشعب الفلسطيني، وماذا بينا نديرو مباراة جيدة. هضر مع السيد. هيا الدولة الضعفاء مروك ربحناكم en direct. ايود هادي في plaisir برك ونجح ياكل الدجاجة تاعو كما قالت لنا العجوز، و toujours قعدوا حارين ديما les Algériens toujours les premiers. Bon السلام عليكم، مبروك علينا. وحبيت نوجه كلمة للناس المغرب، يا ولدي خاطيكم ال football، روحوا تبعوا طبعوا، اما البالو للرجال، البالو للسياد. تحيا الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. ويحيى بلايلي، يحيى بلايلي، ويحيى بلايلي، ويحيى بلايلي. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، وتحيا الجزائر، وتحيا فلسطين، والمجد الخلود لشهدائنا الابرار. المقابلة كانت في المستوى. كيفاش حسيت بضربه الجزاء؟ قلبي يحبس يا صاحبي، قلبي يحبس. ما شحال نقول لك، المهم سلامات الحمد لله. اي مربى كباله كيفاش؟ الجزائر بالكل. كاينه الجزائر خليها، كاينه الجزائر وكاين حنا الجزائر، وحنا نزيدو حنا ما فيهاش. وتحيا الجزائر وتحيا حنا. الشعب الفلسطيني، هذا الفوز الشعب الفلسطيني، ونحيي الشعب الجزائري، ونحيي بلايلي ويماركا. يعطيهم الصحة، فرحنا، يعطيهم الصحة. الله يسلمك. سلم. ديوان خوتنا الفلسطينيين ورانا نبغوهم بزاف خويا العزيز. كاس العرب وهذه وفلسطين ان شاء الله.